الرحيم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على خير الخلائق أجمعين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. على حب رسول الله ثانية بأعلى أصواتكم. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. قبول الأعمال الثالثة. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. هذه الصلوات هذه مو حق واحدة بيطوف، يطوف مع هذه السنة يبغى له حماس أكثر، فنبغى احنا صلوات ما الناس يكونوا يطوفون. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. لوصول أبو إدريس الخامسة. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. وأنا في البداية أرحب بجميع الإخوة الحضور، رجال النساء الإخوة وأخوات، وأحب أبين المنهجية اللي راح نمشي عليها إن شاء الله في هذه الجلسة. أنا أحب الكل طبعا راحته تماما، مثل ما احنا واقف الشكل بدون بشت قاعد أشرب نسكافيه، الكل اللي يريد ياكل اللي يريد يشرب براحته. أي واحد يصير عنده سؤال تعليق مباشرة يسأل، طبعا مع ملاحظة أن يكون السؤال مرتبط بالأمر اللي إحنا فيه. يعني الآن في البداية ما راح نتكلم عن الطواف، فإذا واحد عنده سؤال عن الطواف يكون يأخر إلى وين؟ إلى أن نصل إلى الطواف. فأي سؤال عندك مرتبط بالنقطة اللي إحنا فيها تفضل اسألها مباشرة. نقطة أيضا أخرى إن شاء الله في كل لقاء راح نطرح بعض المعلومات بطبيعة الحال بعد النهاية. في نهاية الجلسة عندنا بعض الأسئلة. في نهاية الجلسة إخواني أخواتي سنطرح بعض الأسئلة اللي احنا في الجلسة أجبنا عليها، وراح نوزع طبعا أوراق على الإخوة والأخوات. اللي راح يجيب إجابة صحيحة سنقرأ طبعا قرعة، إذا في جائزة للرجال وجائزة للنساء. وبنشوف من خلال الأسئلة هذه الجماعة ويانا صاحيين ولا هم نايمين. بس إن شاء الله صاحيين الرجال والنساء. صلوا على محمد وعلى محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. إذا بعض المعلومات اللي راح نقولها راح نسأل عنها. الأسئلة في كل ليلة جاري من نفس كلامنا في نفس الليلة. النقطة الأولى اللي نتحدث عنها في هذه الليلة مكانة الحج في الإسلام. أحد يقدر يشاركنا ويحب يشاركنا شنو مكانة الحج في الإسلام؟ ركن من أركان الإسلام. ركن من أركان الإسلام، جواب صحيح. يعني اتفقت الشيعة والسنة على أن الحج ركن من أركان الإسلام الخمسة. الإسلام بني على 5 أركان. أحد الأركان التي بني على الإسلام ما هي؟ الحج. إذن هذه مكان. فكل واحد من الإخوة والأخوات الحضور راح يؤدي ركن من أركان الإسلام. لاحظوا أنا أريد الآن في البداية كل واحد منا يعرف قيمته، يعني حضور الحجاج بالنسبة للحجاج وأيضا الكوارث، كل واحد يعرف قيمته عند الله سبحانه وتعالى. شوف في شهر رمضان، شهر الله سبحانه وتعالى شهر الضيافة الإلهية، صحيح؟ الكل كان يحج ليل نهار، اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام في عامنا هذا في كل عام، يقولون الصبح عصر ليل كذا ملايين الناس، لكن كم واحد راح حج؟ قليل، صحيح؟ شهر رمضان ضيافة عامة لكل الناس، لكل المسلمين،
لكن بعد الضيافة هذه العامة، بعد الضيافة العامة في ليلة 19 من شهر رمضان تخرج الدعوات، ترسل الدعوات إلى الناس للضيافة الخاصة وين؟ في بيت الله الحرام. يعني في شهر رمضان كل المسلمين في ضيافة الله. ليلة 19 شهر رمضان تطلع الصكوك الدعوات، ترسل الدعوات باسم فلان فلان فلان، يجون إلى وين؟ إلى الضيافة الخاصة في بيت الله الحرام. ملايين من الناس يتمنون يوفقون للحج لكن ما يوفقون. في بعض الجاليات غير السعودية غير الخليجية يمكن يموت وهو يستنى يريد الحج وما حج، يموت يعني يقدم اسمه ويدفع فلوس الحج كاملة، يدفع فلوس الحج ويستنى يجي دورة، يموت ولا يجي دورة للحج. فإذا كل واحد منا عليه يعرف قيمته سواء كان حاج أو كان كادر، لأن الكادر في بعض الروايات نقدر نسيت أن ثوابه أعظم من ثواب الحاج. وهذه بعدين وأنا جالس مع الكوادر نفهم معنوياتهم أجيب لكم بعض الروايات هذه. فإخواننا لاحظوا شلون؟ الآن الملايين من البشر يشتاق إلى بيت الله الحرام لكن ما وفق، وأنت الآن وفقت من هذه القضية، فعليك تعرف قيمتك وهذه فرصة تغتنمها. عندي هذه الرواية أيضا استخرجتها قبل قليل، أن جاءت في بالي أيضا تبارك من هذه الرواية الشريفة في كتاب الكهف الشريف. كم سنة الإمام الصادق عليه السلام يقول: الحاج والمعتمر وفد الله، يعني ضيوف الله سبحانه وتعالى، إن سألوا أعطاهم، اللي يسألون اللي يطلبون يعطيهم، وإن دعوا أجابهم، استجيب الدعاء، وإن شفعوا شفعهم، إذا جايين واسطة إلى شخص شفعوا عند الله سبحانه وتعالى أيضا يشفعهم، يعني مو في نفسهم بس أيضا لغيرهم. وإن سكتوا ابتدأهم، إذا يسكت ما يطلب ما يشفع، الله سبحانه وتعالى هو يعطيه، يبتدأ بالنعم عليه وبالعطايا وبالمواهب. ويعوضون بالدرهم 1000 درهم، تصرف ريال في الحج الله سبحانه وتعالى يعطيك 1000، الريال ب1000، الدرهم ب1000. ولذلك يستحق كثرة الإنفاق في الحج والعمرة، إنه لا يبخل يمسك إيده يقول أوفر في الحج والعمرة، يستحق الإنسان أنه يصرف. إذن هذا حديث يعكس لنا أهمية الحاج، وفد الله سبحانه وتعالى، ضيف عند ملك الملوك، عند رب العالمين، عند مالك يوم الدين. والواحد لما يروح إلى تاجر إلى ثري وما يرجع فاضي، لما يروح إلى ملك عادي أو أمير ما يرجع فاضي، عيب على الملك يرجع الناس فاضيين، يعطيهم عطايا، فكيف بالله سبحانه وتعالى الذي بيده كل شيء. إذن هذا يرتبط بالبند الأول. كيف نجني ثمار الحج وفوائده؟ الآن أنا عرفت أن أنا راح أروح حاج، كيف أغتنم الحج؟ سؤال للناس وشارك يوم كيف يغتنم الإنسان الحج؟ والله من باب أنه لا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، فممكن أن على ضوها يطبق هذا حتى ما بعد الحج. نعم. إذا خلنا واحد سماع عند الأخوة يشاركون وياه شيء، حتى الأخوات يسمعون جواب كذا. أنا أقول بما أن فريضة الحج لا رفث ولا فسوق ولا جدال فيها، فعلى ضوئها ممكن الواحد يطبق هذا الشيء حتى ما بعد فريضة الحج. جيد. إخواني، في الحاج يحتاج 3 أمور. الأمر الأول الجانب الفقهي، كيف يحج، كيف يطوف، كيف يسعى. الأمر الثاني الجانب الأخلاقي، التعامل مع الحجاج، التعامل مع الكوادر، التعامل مع الحمل مع الآخرين، الجانب الأخلاقي مهم. الجانب الثالث الجانب الروحي، أسرار الحج، معاني الحج، 3 جوانب، مو جانب واحد فقط، 3 جوانب.
والمحرك الرئيسي لهذه الجوانب الثلاثة هي الإنسان نفسه. يعني إذا أنا ما أتحرك، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يعني واحد يقول والله أنا أريد الحج غيرني، يريد الحج يغير، هو لازم شلون؟ لازم أنت تتحرك. أما واحد مثلا لديه معصية مو مهتم بالصلاة، إذا مو مهتم بالصلاة والآن ابدأ اجعل الحج بوابة لبداية صفحة جديدة مع الله سبحانه وتعالى، لأن من يحج وفق الشرائط يرجع كيوم ولدته أمه، يعني يرجع صافي. فعلى الإنسان شنو يسوي؟ إنه إذا لديه معصية مصر عليها يستغفر الله سبحانه وتعالى، يتوب من هذا الذنب. عليه إنه هو يتحرك، حرك روحك، لا تستنى المرشد يحرك ولا تستنى الأستاذ الروحي هو يحرك. إذا الإنسان ما يتحرك ما يلقى شيء. إذا عندنا ثلاثة جوانب: جانب فقهي وجانب أخلاقي وجانب روحي، والمحرك الرئيسي لها من؟ والإنسان. المرشد إذا أنت ما أجي وتسمع الكلام وتسأل وتتحرك وتحفظ ما راح يسوي لك شيء المرشد. إذا الرئيس، الشيء الرئيسي هو الحاج نفسه. هذا الحديث مفاتيح العلم السؤال. إذا نحتاج إخواني إلى السؤال، يعني حركة من نفس الحال، من نفس الإنسان. طبعا هذا مو بس في الحج، مو بس في الحج، حتى في خارج الحج. الإنسان متى يتعلم؟ متى يتعلم؟ لما يسأل. إذا يسأل يتعلم. فأنا أريد أقول إخواني أخواتي، خلينا نبدأ هذه البداية الصحيحة، إننا يكون عندنا عنصر المبادرة للسؤال، المبادرة للمعرفة، حب المعرفة. قيمة كل امرئ ما يحسنه. كل ما زاد مستوى العلم لدى الإنسان زاد مستواه عند الله سبحانه وتعالى. ولدينا قيد العلم بالكتابة، أيضا هذا حديث شريف. الحديث ده يشارك ويانا إخواني تعليق على هذا الحديث الشريف، قيد العلم بالكتابة. هل يحب يشارك ويانا؟ شنو تفهم من هذا الحديث؟ كان الواحد لا ينسى يعني. تفضل أعطي الأخ. السلام عليكم. السلام. أيد العلم بالكتابة، يعني على حساب الإنسان لا ينسى. لكي لا ينسى الإنسان. يعني أريد أقول شنو؟ إخوان الآن حاليا أو راح بعد شوي نبدأ في بعض المعلومات. إذا الأخ المؤمن، الأخت المؤمنة ما تسجل شو راح يصير؟ بكرة بعد بكرة شو يصير المعلومة؟ تنسى. فأنت حتى في البيت الواحد سمع محاضرة جميلة في التلفزيون مثلا أو ندوة جميلة أو شيء، أي شيء معلومات مفيدة، إذا ما تسجلها بعد فترة راح تنساها. ولذلك أنا كمرشد، أنا صار أكثر من 12 سنة مرشد، سنويا أقرأ المسائل أكثر مما أتكلم عنها. ليش؟ لأن النسيان، آفة العلم النسيان. فكل واحد منا بحاجة إلى التسجيل، يسجل المعلومات، بحاجة إلى مراجعة المعلومات. لا تكتفي بالاستماع فقط، الاستماع، لأن الاستماع بعد فترة راح تبخر. فقيد العلم إخواني بالكتاب. هل عنده تعليق؟ اللي عنده تعليق إخواني يتفضل. هذا كنت مهين، ما دخلنا الآن في الفقه. كنت صلوا على محمد وآل محمد. الله